إذا مرحبا مع تمرين جديد من تمارين دالة الإكسبوننسيال ودالة الآن. إذا نص التمرين اف ان لإكس تساوي او إكس موان ان سور إكس زائد ان ln دو إكس. ألوغ السؤال الأول déterminer les limites aux bornes de l'intervalle de définition. إذا نحسب النهايات عند محددات التعريف. إذا أولا دي دو اف، دي دو اف يساوي المجال مفتوح زيرو بلس لانفيني. نحسب النهاية عند ليميت لما إكس يؤول زيرو بلس اف ان دو إكس يساوي ليميت لما إكس يؤول كونتكست تنفع زيرو بلس او إكس ناقص واحد على إكس زائد ان ln دو إكس. إذا هذا التعبير هذا لما إكس يؤول زيرو بلس كيساوي واحد، والنهاية عند زيرو بلس ان ln دو إكس كتساوي ناقص ما لا نهاية، وبالتالي فالنهاية لما إكس يؤول إلى زيرو بلس تساوي ناقص دو اف ان دو إكس تساوي ناقص ما لا نهاية. الآن نحسب النهاية لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية اف ان دو إكس كونتكست تنفير بلس لانفيني تساوي ليميت لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية او إكس على إكس ناقص واحد على إكس زائد ان ln دو إكس. إذا هذا التعبير يؤول زائد ما لا نهاية أو يساوي زائد ما نهاية، وهذا التعبير كذلك يعطينا زائد ما لا نهاية، وبالتالي فالنهاية عند زائد ما لا نهاية دو اف ان دو إكس كتساوي زائد ما لا نهاية. إذا ننتقل إلى السؤال الموالي. إذا étudier la nature des branches infinies de la courbe Cn de Fn. إذا وجدنا النهاية عند زيرو بلس تساوي ناقص ما لا نهاية، وبالتالي المستقيم ضد المعادلة x يساوي صفر فهو مقارب من اسمبتوت فيرتيكال مقارب عمودي ل Cn une asymptote verticale de Cn. الآن نحسب وجدنا النهاية لما x يؤول زائد ما لا نهاية fn دو x وجدناها تساوي زائد ما لا نهاية. إذا نحسب fn دو x على x، إذا تساوي ليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية x على x كاري ناقص واحد على x كاري زائد n ln دو x سور x. إذا هذا التعبير يساوي صفر، هذا التعبير كذلك يساوي صفر، وهذا التعبير يساوي زائد ما لا نهاية، لأن ليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية x على x أس r يساوي زائد ما لا نهاية، وبالتالي فالCn admet une branche يقبل فرع شرجمي une branche parabolique. إذن يقبل فرع شرجمي au voisinage de إذن au voisinage de plus l'infini بجوار زائد ما لا نهاية، فإن Cn يقبل فرع شرجمي. إذن اتجاهه محور الأراتيب. إذن admet une branche parabolique aux directions des axes de ordonnées au voisinage de plus l'infini. إذن يقبل فرع الشرجمي باتجاه محور الأراتيب بجوار زائد ما لا نهاية.
إذا ننتقل إلى السؤال الموالي. ثالثا montrer que quel que soit x qui appartient à R, x moins 1 multiplié par ex ou bien facteur de ex plus 1 est supérieur et égal à 0. إذا نبين أنها تعبير أكبر أو يساوي الصفر. إذا سبق أن رأينا في التمرين السابق أنه مهما يكون t ينتمي إلى R فإن et أكبر أو يساوي t زائد واحد. إذا نضع on t تساوي moins x. Dans cette équation ou bien cette une équation devient alors وبالتالي e moins x أكبر من أو يساوي واحد ناقص x. إذا نفس الشيء هذه الكتابة هذه نكتبها نغير من شكلها. إذا x ناقص واحد عامل ل x زائد واحد أكبر أو يساوي صفر نضرب في العدد الموجب. إذا x ناقص واحد إذا مضروبة في e moins x إذا زائد e moins x إذا أكبر أو يساوي الصفر. إذا وهذا التعبير قد بيناه هنا. بينا أنه مهما يكون x ينتمي إلى R فإن e moins x أكبر أو يساوي واحد ناقص x. إذا ننتقل إلى السؤال الموالي. B. Déterminer le tableau de variation de Fn. إذا ندرس التالة المشتقة. إذا Fn prime de x إذا Fn prime de x est égal à x carré. إذا هنا تعبير Fn de x كيساوي ex moins 1 sur x plus n ln de x. إذا نشتق هذا التعبير هذا. إذا يساوي x ex ناقص إذا ناقص ناقص ex moins 1 زائد n على x. إذا يساوي x إذا مباشرة نعمل ب ex عامل ل x ناقص واحد زائد واحد على x كاري زائد n على x. إذا هنا Fn لكل x أكبر من الصفر. إذا تعبير المشتقة رأينا من قبل أن x عامل x ناقص واحد زائد واحد. رأينا أنه مهما يكون x ينتمي إلى R فإن x ناقص واحد عامل x زائد واحد رأينا أنها أكبر أو يساوي الصفر. وبالتالي فإنه مهما يكون x أكبر من الصفر فإنها المشتقة أكبر أو تساوي الصفر. إذا بالتالي Fn prime de x أكبر أو يساوي الصفر. إذا من هنا يمكن وضع جدول التغيرات x دالة غير معرفة في الصفر. إذا Fn prime de x إذا موجبة. إذا بالتالي Fn de x تزايدية. وجدنا النهاية عند على يمين صفر ناقص ما لا نهاية والنهاية عند زائد ما لا نهاية وجدنا أنها تساوي زائد ما لا نهاية. إذا ننتقل إلى السؤال الموالي. إذا étudier la position relative des courbes Cn et Cn plus 1. إذا ندرس وضعية Cn و Cn زائد واحد. إذا لذلك نحسب الفرق. إذا Fn زائد واحد dx ناقص Fn de x يساوي
إذا يساوي إكس ناقص واحد على إكس زائد إن زائد واحد ln دو إكس ناقص إكس ناقص واحد على إكس ناقص n ln دو إكس. إذا تساوي ln دو إكس. وبالتالي فوضعية المنحنيين Cn زائد واحد و Cn على الشكل التالي. إذا إكس صفر زائد ما لا نهاية هنا الواحد. إذا هنا Fn زائد واحد لإكس ناقص Fn لإكس. إذا هنا إشارة الفرق. وبالتالي Cn إذا la position relative de Cn زائد واحد et Cn. إذا هنا Cn إذا au-dessus فوق au-dessus de Cn زائد واحد، وهنا Cn زائد واحد فوق au-dessus de Cn، ويتقاطعان في النقطة ذات الأفصول واحد، نقطة تقاطع المنحنيين Cn زائد واحد و Cn. وبذلك نكون قد أجبنا عن التمارين، وشكرا على المتابعة، وإلى تمرين آخر.